بسم الله الرحمن الرحيم. عيني. لك وينك يا هدى؟ رح يبرد السمك. اي بجوز ست الحسن ما بتحب السمك المقلي. ايه والله طيبين كثير، مو هيك يا مو؟ ايه تقبرني، يسلموا ايديك. ايه ضروري تعملوا أكلة سمك، شلون بدي طعميهم لسليم وهدية هلا؟ معلش اختي، اتركيهم هن بياكلوا لحالهم. لا يو شو ياكلوا لحالهم هلا بحسكوا. انت امي فصي لهم لقمة منيح وطعميهم اياها. عمري ما شبعت من أكلة السمك. قولي الحمد لله لك بنتي، في ناس مو شبعانين اللقمة. ألف الحمد لله يا مو. خود سليم. يا مو فيها حسك؟ يو معقولة طعميك شي فيه حسك؟ شو يا مو ما بدك تحطي لي؟ طولي بالك علي شوي انتي الثانية. شو بك يا هدى؟ فيكي شي لك بنتي؟ ليكني اجيت مرت عمي. ايه برد السمك مرت اخي. تعالي تعالي قديم شقيتي، تعالي. خدي يا مو. ابن عمي حسبت حساب دلال بشوية سمك؟ معقول؟ طبعا حسبت حسابها. هلا بس نخلص غدا بنروح لعندها. الله يرضى عليك يا هدى، شو انك طيبة وحنونة. يا مو لك مو على اساس لطفية تجي تتغدى سمك؟ اخذت اذني يا مو، قال بعد طلعتها من بيت عمي ابو خاطر بدها تروح لعند امها، بدها تاكل هنيك. امسكي يا دود، امسكي هاللقمة من ايدي. شبها هدى؟ والله علمي علمك يا مو.